جيب لي في الاول سكسو، جيب لي في الاول سكسو، ولا تخلي حد يمسو، ولا تخلي حد يمسو. جيب لي في الاول سكسو. السلام عليكم، صباح الخير الغزالات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بالف خير. مرحبا بكم كما العاده على القناه ديالي. شكرا بزاف على الدعم ديالكم. اليوم نهار جديد معايا الويكاند هذا. اليوم ان شاء الله ناويه ندير كسكسو ان شاء الله يا ربي، لانني البارح حتى بديت كنصور لكم لا جورني. كنت ناويه نديرو البارح، ما كانش عندي اللحم، خرجت لواحد الرونديفو ورجعت كنموت بالحريقه البنات، ما شكيت عليكم. المهم ما كتبش البارح، اليوم غيكتب راجلي كاين في الدار، وان شاء الله جارنا غادي يتغدى معنا، حيت كسكسو راكم عارفين كيبغي شويه الجماعه، وسورتو انني كان عندي دي ليغوم هكا غيخسروا. دونك قلت غندير شي كسكسو قصريه نيت ونعرض على جارنا. فوالا دونك دابا كنوجد الفطور البنات، راني فايقه على خاطري، ماشي 8 ماشي 7 الصباح، راها 10:30. دونك غادي ندير واحد البيضه هنايا وغندير قهوه حليب. ان شاء الله الفيديو ديال اليوم تنال اعجابكم. كنشكركم بزاف على لا فيديو الاخرانيه اللي حطيت لكم، عجبكم داك لو بون بلان ديال لاسبيراتور. كنحاول نشارك معكم اي حاجه لقيتها، لان بزاف ديال الناس خصوصا اللي كاينين في فرنسا مهتمين يعرفوا الاثمنه وشي حوايج هكا على قد الحال. الناس اللي ساكنين في HLM يعني ما جو مو بيرمي با انني نشري شي هكا اسبيراتور ب 100 اورو ولا هذا. دونك بور ديباني او ميم طون شي حاجه اللي تكون زوينه. دونك شكرا بزاف، كونوا هانيين. اي حاجه شريتها البنات اولا شي تخفيض لقيتو شي حاجه اللي غنعرفها غاديه تفيدكم، غادي نبقى نبارطاجيها معكم. فوالا دونك هنا راني كنسخن زيت العود البنات، غادي ندير البيضه. كيف تقلي بيضه هذه ما عمر شي حدا دارت شي فيديو البنات كيفاش كنقليو البيض بلاتي نركز لكم شويه على البيض. غادي نحطها لكم في العنوان البنات، كيف نقلي البيض، كيف تقلي بيضه. درت غير وحيده تيفيق امير، ولا بغا عاد نقليها ليه باش تبقى سخونه. حنايا عندنا الشتا البنات، الجو صبحات الدنيا فازقه. انا كيعجبني الجو ديال الشتا، انا ماشي صيف، كيعجبني الخريف والشتاء، لحقاش ما تلقاش مشكله في الحوايج، وكيعجبني دائما نتكبط ونشرب حاجه سخونه هكا، نجلس في الدار. الناس اللي عزيز عليهم يجلسوا في الدار، ما عرفتش كيفاش نشرح لكم الجو. انا ماشي الصيف، كيعجبني الصيف هكا حيت الشميشه وهذا، ولكن الشمس الحراره كتقهرني يا البنات. ما عرفتش واش نتوما بحالي. ان شاء الله اليوم امير غادي يركب معايا هادو. مازال ما وريتهمش لكم الفيديو اللي غيكون قبل هذا. هادو اللي توصلت بهم مع الموقع نيوشيك. اليوم غادي نكملهم باش نشوف شحال غادي يبقى ناقصني باش نكومونديهم. صافي تعلمتوا كيفاش تقليو البيض كنضحك معكم البنات، راه غير كنفوجوا على راسنا وصافي. فوالا هذا هو البيض المقلي بالطريقه ديال بيلا فيتا حنا كنا كنكتبوا بطريقه فلان، بطريقه فلانه، بطريقتي، وهي طريقه وحده. ضروري ديك الطريقه غيكون عندها شي واحد اصلي اللي دارها. اليوم قررت ناخذ هذا النسكافيه، هذا ديال كافي فينوا، حتى ديال الشوكولا بلون عندهم واعر. و شنو كنت غادي نقول لكم، خرجت غيبان لكم هنا الدجاج كان عندي في الكونجيلاتور، وهنايا الخضره وجدتها البارح بالليل البنات. قطعت كلشي من غير البصله حطيته هنايا وصافي. عندي شي معينات غنغسلهم ديال العشاء، كيبان لكم الروينه. الكسكاس عندي صغير، دوكو انا كنطيب في كاميله، والتصفيره كنديرها بوحديتها البنات على ما ناخذ شي كسكسيه تكون زوينه. مبغيتش نزرب حيت كنلقاهم 18 20 اورو، مي ما كنعرفش واش الكاليتي ديالهم زوينه.
اللي شحال ما درت لكم الفيديو اللي فيها الفطور هكا الهضره في الصباح. هنايا الحليب سخون باش ما نديرش العوينه. السكر عندي هنايا لو بان او نوا. خصني واحد النص. عندي الروينه هنايا. صغير كاس صغير ديال العصير البنات لحقاش ما غنكملوش. فوالا دابا غادي نمشي نفطر ومن بعد غادي نرجع للكوزينه باش ندير الكسكس. وهذا هو فطوري البنات كما قلت لكم. قليت بيضه ودرت الخبز ديال النوا ديال الكركاع، الكافي فينوا، شويه ديال العصير والجبن ديال الفيله ديال الفيا. خديت هذا المره خديت داك لوريجينال ناتور. دونك غادي نفطر ان شاء الله وبقاو معايا. وصافي هنايا البنات جيت باش نوجد كسكسو ديالي. المهم كسكسو كل مره كيفاش تندير ليها البنات وعلى حسب الخضره اللي عندي. دونك غنقول لكم المقادير اللي كاينين وغنوريكم الطريقه في الفيديو. ما غاديش باش ما تجيش الفيديو طويله بزاف. دونك هنايا عندي العطريه، عندي الملح، البزار، سكينجبير، الخرقوم، شويه ديال القرفه. كاين اللي كيديرها كاين اللي ما كيديرهاش. بحكم انني غنستعمل الزبيب اليوم غادي ندير غير واحد قريصه ديال القرفه. هنا عندي الزيت مخلط نباتيه وزيت العود ديال الطياب. عندي كذلك القزبر والمعدنوس. الا عندكم طري ديروا العريش، مي انا كيكون عندي غير الجامد كنستعملو هكا وراه كيجي زوين. هنا عندي جوج مطيشه كتعطي البنه والخطوريه المرقه ديال الكسكسو. كذلك عندي جوج بصلات كبار مشلضين وهادو غير اضافيين. هاد لي زيشالوط كيجيو لذاذين في ليصوص البنات، ما عرفتش واش فايتين مجربينهم. بحكم انهم كيجيو زوينين في ليصوص كنزيدهم انا في كاع الطواجن وكاع اي حاجه كنطيبها المرقه ولا هادي دائما كنزيد وحده ولا جوج، ما تكثروش منهم. عندي شويه ديال الزبيب اللي درتو في المطايب، هذا غادي نزيدو حتى الاخر. ما غاديش نعسلو بالطريقه ديال التفايه، انا كنزيدو مع الخضر. هنايا عندي الدجاج. هنا عندي النسمه ديال الزعفران الحر، الا عندكم الزعفران الحر من الاحسن. وعندي مكعب ديال السمن، الا عندكم السمن انا ما بقاليش عاد نجيبو من المغرب. بالنسبه الحمص انا كنستعمل هذا راه كيكون طايب البنات، يعني ما غاديش نديرو في الاول حتى كطيب ليا المريقه وكلشي، عاد كنصفيه وكنغسلو وكنزيدو في الاخير لانه اصلا كيكون مسلوق. ولكن من الاحسن تستعملوا هذا يكون طري، لي بواشيش يكونوا طريين. بالنسبه للخضر غادي نوريكم. عندي اللفت الصفر، اللفت الابيض هذا، وعندي هاد لي شو وخيزو، وعندي مزيودات ديال الحار. صافي هادشي اللي عندي واقيلا. ما عنديش القرعه. المهم انا عندي بداكشي اللي عندي في الدار، فغادي ندوزو للطريقه والفيديو راه كيشرح راسو براسو. ونسيت واحد المعلقه ديال كونسونطري الطوماط البنات. ما عرفتش واش نتوما كتستعملوها، مي ملي كندير الكونسونطري الطوماط كتعطي حتى هي الخطوريه للمرقه وكتجي بنينه. لا سواء المرقه العاديه بحال دابا المرقه بجلبانه وبطاطا ديروا فيها شويه ضروري كتجي زوينه، ومع كسكسو وكذلك. دونك فوالا غادي ندوزو باش نطيب كسكسو ديالي.
هنايا اللفت الصفر حنا كيكون عندنا موجود. غادي نضيف خيزو، دونك غادي نضيف خيزو ما كثرت شويه خيزو حيت راجلي كيعجبو، وكذلك لانني ما درتش القرعه. وهنايا خديت الزعفران، نسمه الزعفران الحر، ودرتها بشويه ديال الماء. كما قلت لكم الا عندكم الزعفران الحر كان احسن. دونك غادي نذوبو، غادي نضيفو، من بعد غنمرق الماء طايب. هذا الماء طايب البنات. غادي نضيفو الكسكس ديالي راه كيطيب ان شاء الله. بالنسبه للكسكس بغيت غير نوريكم انا الماركه اللي كنستعمل غالبا، كنستعمل هذه غيجيه، راه كتكون تقريبا في كوغا، في لو كلير، فما مشيتو غادي تلقاوها. علاش؟ هي اللي كتصدق ليا زوينه وكطيبوها بالطريقه ديالنا التقليديه، حيت هما الكسكسو عندهم كيزيدوا عليه غير الماء طايب كيكون واجد. هذه كنستعملوا في الطريقه التقليديه، اولا كناخذ العبار من عند الجزار المغربي، كتكون عنده طريه، عاوتاني طريه كيكون الثمن ديالها شويه زايد يعني تقريبا 3 اورو شي حاجه بزاف. يا اما كناخذ هذا، يا اما كناخذ العبار من عند العربي. العبار كتكون عنده ساميه زكيه، كل مره وشنو يكون عنده. مي اغلبيه الاحيان كناخذ هذه كدير 1 اورو ويكلك. انا اليوم غادي نستعمل غير نص كيلو البنات، انا عندي ديجا هنايا كان باقي ليا وصافي. دابا غادي نزيد الزبيب اللي سبطرتو وغسلتو. المهم اللي عزيز عليها المالح والحلو راه كتعرف الزبيب كيفاش كيجي في الماكله، المالح والحلو والحار. اللي ما كيبغيش الحار ما يديرش الحار. انا راجلي ما تياكلوش، كنديرها غير باش تطلق البنه صافي. وغنخليه شويه عاد باش غادي نزيد المزيودات ديال الحار.
راني في لاصال دو بان. المهم تنسالي عاد غادي نجمعها. بغيت غير دابا درت الماشينه الاولانيه، الماكينه الثانيه فيها التقاشر والحوايج ديال التحت. بغيت نتقاسم معكم شنو استعملت مؤخرا. استعملت هاد سوبر كروا ماروك ايفوتون، الريحه فيه غزاله يا البنات. انا خديته غير على ديك ماروك، ولكن الريحه كتحمق. كان اون بروموسيون في لوكلير وندمت لي ما خديتش منه بزاف. كنت خديت ولكن خديت دوطخ سونتور. المهم الزوين هذا هو اللي غنعاود نشري. وحتى كاجولين البنات، عندي الزرق وعندي الغوز. بديت بالزرق حتى هو الريحه ديالو عجباتني. هذا الزرق هذا توربيون دو فريشور، يعني كيعطيكم انتعاش في الحوايج ديالكم. ولكن هذا البنات راه الريحه ديالو زوينه بزاف. سوبر كروا. فوالا دابا غندير لا دوزيام ماشين، غادي نمشي نشر هاد الحوايج ونكملوا لا جورني ديالنا. بطبيعه الحال غادي نسالي غنجمع هذا الحمام، لانه كما كتشوفوا مرونين هنا. كانوا تقاداو ليا لي كوطونتيج، غادي نعمرهم وغنجمع الروينه اللي عندي هنايا. وهنايا كما كتشوفوا البنات جيت نحضر معكم واحد سموثي. كيجي شويه ثقيل، عصير وهو شويه ثقيل. المهم صحي بزاف البنات. المكونات الاساسيه ديالو هي الخيزو، وخصوصا داك الخيزو انا ما قطعتوش، اللي استعملت في كسكسو ديك العلف الدخلاني، يعني راه كيتكال. حاولوا تبقاو تستغلوه حسن ما ترميو، ديروه هكا في العصير بلا ما طيبوه. بغيتو طيبوه في عصير واحد اخر ماشي مشكل، ولكن هذه غير فكره باش تستافدوا من الدخلاني ديال الخيزو اللي كنحيدوه ملي كنديرو كسكسو. وكنحتاجوا دانون ناتور، كنحتاجوا تفاح والعصير الحامض. هادو المقادير عندي، حيت انا استعملت هنا جوج ديال الخيزوات مع شويه اللي كان بقى ليا ديال الخيزو اللي نقيت الكسكسو. ممكن تستعملوا خيزو وحده، دانون واحد، تفاحه وحده، وعصير نصف حامضه، يعني باش كيجيوكم مقادير مضبوطين وكيجي ما ثقيل بزاف ما خفيف بزاف. دونك اول حاجه غادي ناخذ كاس ديال مولينكس، غادي ندير فيها خيزو، غادي نقطع هذا اللي كان بقى ليا. فاللي بغى يزيد السكر يستعمل السكر الخشن، هذاك السكر الاسمر او العسل. مي الا بغيتو تستافدوا من جميع المزايا ديال هذا العصير، من الاحسن انكم ما ديروش السكر نهائيا. غادي نقشر التفاح. هنايا غادي نعصر الحامض. دونك غادي نضيفو التفاح والجزر، غادي نضيف دانون وصافي غادي نطحن كلشي. معلقه كما كتشوفوا البنات كيرجع بهذه الطريقه هذه. وانتم في الاخير الا بغيتو تزيدوا ليه السكر كتزيدوا في هذه المرحله وتعاودوا تخلطوا.
انا راني دقتو البنات، درت شويه السكر لحقاش دابيتيت كندير غير جوج ديال الخيزو. دابا درت داك الزيت اللي بقى ليا، فجاني شويه المركز ديال الخيزو بزاف، فاستعملت السكر. ديروا العسل او السكر، المهم على حسب الذوق ديالكم. مي الناس اللي كيديروا الريجيم ما يديروش السكر نهائيا. صافي هذا هو العصير. انا غادي نشرب اللبن. البنات خصكم تعرفوا بان الفرنسيين ما عندهمش مع اللبن بزاف، قليل الناس اللي في العروبيه وواحد سيغتاناج ما كيعجبهمش اللبن نهائيا. حنا ضروري يكون عندنا مع النهار ديال الكسكسو. هذا هو الكسكسو ديالنا البنات. ما نقول لكمش الرويحه كيفاش دايره، خصوصا هذا الكسكسو ديال الحد كيجي بنين وفيه الجماعه 3 ديال الناس. المهم هذه ماشي عراضه البنات، شي مرات هكا كنفيق كنقول لجاري ولا شي حد هكا من العائله ولا هذا اجي تاكل معانا. المهم بصحه والراحه البنات، كنتمنى الكسكسو ديالي يعجبكم، ما ديوهاش على التقديم. المهم هي البنه. جيب لي في الاول سكسو، جيب لي في الاول سكسو، ولا تخلي حد يمسو، ولا تخلي حد يمسو. جيب لي في اي فوالا البنات، هذا هو الغدا ديالنا. جاري الله جا. المهم كما كتشوفوا حطيت البيصلات هكا غارقين. انا كناكل في القصريه والعصير وصافي. هذا مكان هنايا درت لاصوص والماء اللي بغى الماء. انا ما خديتش العصير لحقاش غادي نشرب اللبن. يكون في شي تفصيل كبير، الزبادي راوي وعمل عليه غلمي، وخضاري ريقان فيسا، دير تفايا مع الزبيب ولوزو سطا، وداك السبا فراخ من الحمام مردومه وسخون.